خناقة العيد تمت بنجاح. اتخانقتوا ولا لسه؟ ايه ده؟ كل دول اتخانقوا خناقه العيد؟ يعني انا مش لوحدي. بس يا ترى بقى ايه الاسباب؟ لا ما شاء الله متنوعه ومختلفه. لا تعالوا اقول لكم انا لقيت ايه. عندك خناقه رقم 1 سببها ان اول يوم عايز يروح عند مامته يقضي اليوم كله ومش عايزها تروح هي كمان عند مامتها، رغم ان الاثنين ساكنين جنب بعض، ويقول لها هوديكي تاني يوم بعد العصر. طيب ما انت عند مامتك من بعد صلاه العيد. بصراحه الراجل ده ضلالي، مفيش عدل خالص. خناقه رقم 2 سببها ان جوزها سهر طول ليله العيد مع اصحابه، وكان وعدها هي واولاده ان يوم اجازه بقى وهيقضوه سوا ويحتفلوا باجواء العيد مع بعض. وطبعا هو مش شايف نفسه غلطان، فيها ايه يعني لو اتاخرت عليكي شويه؟ عادي. بصراحه الرجاله اللي بتبقى زي كده بتبقى برج الثور، عشان بتعشم غيرها بحاجات وما بتعملهاش وكمان ما بتعتذرش عن اخطائها. خناقه رقم 3 معانا ان هو عاوز يسافر مع صحابه في العيد ويسيبها لوحدها، وقال عمال يقدم لها فروض الولاء والطاعه من قبل العيد بكام يوم. ده طبعا عشان ما تنكدش عليه وهو مسافر. طيب ما تقضيه مع مراتك واولادك دول اولى. اما انت راجل ليفه صحيح على راي جعفر العمدة. ملحوظه صغيره ان تم تكرار هذه الخناقه في اكتر من تعليق، وده يدل ان الرجاله من النوع ده كتير قوي. كتير بقى بعد ما بيفكروا يلاقوا ان الخناقه اصلا ما كانش ليها سبب، بس هي مجرد طاقه سلبيه كل واحد طلعها في التاني وخلاص. يعني في خناقات من نوعيه ان هو لما شافها بلبس العيد ما قالهاش ايه الحلاوه والجمال ده. بصراحه راجل اعمى القلب والبصيره، هو الصرف مش باين ولا ايه؟ وفي خناقه بقى ان هي جابت له كحك العيد من غير سكر. ما تحط انت السكر والموضوع بسيط ويتلم. يعني انت عارف هي لو جابته لك بسكر وانت مش عايز، اقدر افهم شويه علشان مش هنعرف نشيل السكر من على الكحك، بس انت بصراحه كده مالكش حق خالص. يعني اكبر وعقل كده، بتكبر المواضيع على الفاضي ليه؟ وفي بقى اللي بتتخانق عشان جوزها ما ادالهاش العيديه، بالرغم ان هي مش طالبه كتير خالص، بس هي بتفرح باي حاجه منه وخلاص. المشكله هنا ان نفس الخناقه اتكررت في اول رمضان على الفانوس. مش نتعظ بقى ونلم نفسنا، لا برضه بتعمل من بالها. وفي هنا واحده برضه بعتها وبتقول ان هي كانت عامله ضوافرها ورسمه عليها قلوب، وبرضه ما خدش باله وحاولت تلفت نظره اكتر من مره وبرضه ما ركزش. لا انت فعلا كده قاصد تضايقها، ما هي حاولت تلفت نظرك اكتر من مره. فيها اما تقول لها ضوافرك حلو، ضوافرك حلو، القلب اللي انت عاملاه ده فظيع وهيجنني، اي حاجه يعني حسسها بالاهتمام والتقدير، ما هي تعبت وعملت مجهود علشان. فعلا يا بنتي قله التقدير خسرتنا كتير. وفي خناقه تانية بقى انه كان وعدها لما العيد يجي هيخرجوا ويسافروا، وطبعا كسل وانتخ في البيت وقال لها هعوضها لك في يوم تاني. واول ما اصحابه كلموه نزل جري يقعد معاهم، وترجعوا تقولوا احنا اللي نكديين، احنا اللي نكديين. لا معلش بقى، ما لو كل واحد ادى لبيته ومراته الاولويه وعرف يظبط اموره، هنكد ليه؟ قولي هنكد ليه؟ ولا هنعمل خناقه ليه؟ وزي ما حاولنا نواسي بعض ونحتوي بعض كستات متنكد علينا في كل المناسبات والاعياد، حاولنا ندور ونعرف ايه اسباب الظاهره دي. ليه كل الاعياد وفي اي مناسبه لازم نتخانق؟ الحقيقه عجزنا عن تفسير هذه الظاهره، وبالرغم من انها منتشره بس ملهاش اسباب محدده. تفتكروا انتوا بقى بتحصل ليه؟ على الرغم من ان هي خناقات وتبدو ان هي شيء سلبي، بس طلع ليها فوائد. وبيقول لك ان العلاقات اللي ما فيهاش خناقات بتبقى علاقه غير صحيه، وده كلام الدراسات مش كلامي انا. عندك دراسه اتعملت في ولايه كاليفورنيا في امريكا، وتحديدا في قسم العلاقات الاجتماعيه، بيقول لك ان 44% من المرتبطين او المتجوزين بيتخانقوا على الاقل مره كل اسبوع، وان اللي بيعرف يتناقش فيهم وفي ما بينهم لغه حوار مشتركه، دي العلاقات اللي متوقع ان هي تستمر اكتر من غيرها. يعني بيبقى في فرصه ان هم يتعرفوا على بعض بشكل كويس، يعني عاوزين ايه، بيحبوا ايه، بتخلي كل واحد بيعبر عن اللي جواه بشكل واضح، وبيخرجوا كل الطاقه السلبيه اللي عندهم، وعندهم استعداد كل فتره يفتحوا صفحه جديده مع بعض. وزي ما بنقول كده ان التراكمات بتعمل مشاكل كبيره، فلما نخلص المشاكل اول باول ده بيبقى احسن لنا بكتير. زي الشغل والمذاكره كده لازم تخلصها اول باول. المشاكل كمان بتقوي العلاقات وبتعلم الصبر، وبتعرف ازاي كل طرف في العلاقه متمسك بالطرف التاني، يعني بتبين مين اللي عايز يكمل ومين مش فارق معاه اصلا وعاوز يخلع. اتخانقوا بس اهم حاجه ان الغلطان يجي ويعتذر، ويا ريت اللي كان السبب في خناقه العيد يروح يصالح التاني، واعملوا منشن واعتذروا لبعض في التعليقات. يعني ادينا في العيد خلينا نعدي وننبسط، بلاش ننكد على بعض. وكل سنه وانتم طيبين.